شكرا. اصلا مامي ما خلتنيش اكل كده زمان. اما انت كنت بتاكل المانجا ازاي؟ تطلع كده. شايفه دي كده من جوه؟ نفس الموضوع. ترتيب البذره كده. عايز نطلع اللي فيها تاني اهو. ماشي خلاص خلصت. خلصت ايه؟ ولسه فيها. بتتاكل مكعبات وحياة ربنا. بس ده للناس اللي عندها اتيكيت زي حالاتك. خلاص والله خلصت. لا انت لازم تطلعيها بذره كده تروح من هنا على الزرع على طول. تتزرع. هو انت واخد بالك ان انت سايب المانجايه سليمه وفيها مانجا وماسك البذره فرحان بيها؟ طب الباقي ده هتعمل فيه ايه يعني؟ هكمله، بس هي البذره كان لازم ان انا استمتع بيها عشان البذره دي الزوبة بتاعت المانجايه. احمد ايدك